طريقة تحضير الباطي طبيعي. كنفور الذرة، وكنسلق واحد البيضة باش تاهي تعطي، نحاول نحكها فوق منها. كناخد واحد المعلقة من خرقوم، كنديرو في كاس تاع الماء، طريقة سهلة طبيعي، خرقوم مزيان لجميع الأمراض. طريقة الخوت سهلة مبسطة. نحركو بحال باش طريقة الباطي سهلة المهم الخوت كنبقى نحرك فيه بحال هكا بغا تيبرد. بالنسبة للخوت الخرقوم معروف، خرقوم عرق مطحون بيدي. نقدمو الطيور وقت اللي يبرد، نقدمو الطيور ان شاء الله بالصحة والراحة. بالنسبة للباطي نتوما عارفين الخوت شحال داير، 40 درهم 50 درهم، وربما يكون فيه شي كيماويات ولا، اما هذا طبيعي. دابا وقت اللي يبرد نحرك فوق منو بيضة ونقدمو الطيور بالصحة والراحة. طريقة سهلة ومبسطة. ما تنساوناش باللايك والاشتراك بنزيدو قدام. نقدمو الطيور والباطي. الطريقة اللي كياكلوا ليا بالنسبة ليا كياكلوا ليا الطيور هي هكا: البيض محكوك، اولا ميلونج بهذا الشكل. قدموني بالصحة والراحة. هذه احسن طريقة كنخدم بها انايا. بالنسبة للبيض بحال هذا الشكل كنخلطو. ضروري الخوت من طريقة سهلة. شوية البيض بحال هكا. هي الطريقة باش كنخدم انايا، صحية ومفيدة للجميع. نقدم ان شاء الله للطيور ونرجع لكم باش نوريكم كيفاش نصيحة لي الخوت باتي حاول تسيبو بالدار. بالنسبة للباتي اللي كيكون فور في الكتكاز حسن من اللي كيكون محمر. نصيحة وتجربة، جربوا ما هي مرة ما هي جوج، ونتمنى من الله التيسير للجميع. وطريقة كطلع حتى بالنسبة للثمن كيطلع رخيص. طريقة سهلة، بيضة مثلا نقسمها على الحكة، إلا عندك بزاف ولا شناهوا قدم ليهم بحال هكا. طريقة سهلة بالنسبة للبيض وبالنسبة للباطي، بأنه راه يعني أصيل بصيب الدار. الله يوفق الجميع لما يحب ويرضيه. نتوما شوفوا الخوت، أي حاجة أنا بالنسبة لتا الشرابة اللي ترست ليا راه كنحاول نستغلها من الوحش. حاولوا تدعمونا إن شاء الله، لايك ومشاركة باش يوصلكم الجديد إن شاء الله. والله المستعان والله الموفق ما يحب ويرضى. بقاو خوتي واحد الشويجة تيبراندو، انت باش تعرفوا بأن راه مولفة على الباطي اللي كنصايب. بصح هذه ما الشويجة عزيز عليها
زال باطي وعاونتها على الوليدات. هاي تاهي الجويل تاهي ملفة على كتوكل بوليداتها. اللهم بارك زيد بذلك. زويجة بيضاء عندها وليدات بيضين، ذكر زرق، ذكر صفر. خصني نخرج من هنا باش يبداو ياكلو. هاتي زويجة فرخة. الوليدات تاعها اللهم بارك وزيد بذلك. هادي النتيوة وذكر حياتو عليها. هانتوما الخوت جوجات تيبراندو حرة، هما البعض الباطي. وعاونتها على الزوان دابا الخوت داير 20 درهم أو 360 تاع البلاد، وصحي باطي صحي. أنا خوت نخرج باش نخليهم ياكلو مساكنة، هاوليا مشتاقين ليه. ودعمونا بلايك مشاركة، واللي بغا شي حاجة مرحبا. هانتوما الشات الذكر هدا راه مزيوج مع النسوة داخل، ومزوج مع النسوة برا. نصيحة الخوت باش تفرق النسوة وبداو الوليدات كبروا، من الأحسن عزلو، إما عزلو الذكر خدمو به بجهة أخرى، أو لا عزلو خليو النسوة توكل. وي الشات تبارك الله كتوكل باطي. هادي موقنين تاهي مجاوزة مع واحد الذكر تيبراندو. نتمنىهم الله ييسر. معمر العيش تاعي هاد القفيز. هي واحد نسوة أخرى هي بيضات. الله يوفق الجميع لما يحب ويرضى. دعمونا لايك فضلا وليس أمرا. والسلام عليكم. هو طبيعي هنا باطي كتصايب بيدك احسن ما تشريه. مزيان الوليدات مزيان. يا ربما 3 دراهم أو 4 دراهم تعاون به. دابا الزوان غالي. متنساوش اخوت الدرارة صحية، حتى الإنسان كاع صحية ليه.
انا بغيت نوريكم اخوت وباقي ما كملتش طوالة الماكله. غادي نخليكم بالصحه والعافيه ان شاء الله للجميع، والله موفق والله يبارك. الخوت بغيت ندخل نوريكم الوليدات ولكن مبغيتش نبرزطهم. يعني واحد الانثى الا بانت لكم راهي ليه عندها وليدات، عطيتها باتي سيك باش دي عليه. المهم دعمونا بلايك مشاركه باش يوصل لكم ان شاء الله الجديد ان شاء الله بحولنا وقوته. هو طبيعي يعني باتي كتصايب بيدك احسن ما تشريه. مزيان الوليدات مزيان. يا ربما 3 دراهم او 4 دراهم تعاون به دابا الزوان غالي. متنساوش اخوت الدرارة صحية، حتى الانسان كاع صحية ليه. انا بغيت نوريكم اخوت وباقي ما كملتش طوالة الماكله. غادي نخليكم بالصحه والعافيه ان شاء الله للجميع، والله موفق والله يبارك. الخوت بغيت ندخل نوريكم الوليدات ولكن مبغيتش نبرزطهم. يعني واحد الانثى الا بانت لكم راهي ليه عندها وليدات، عطيتها باتي سيك باش دي عليه. المهم دعمونا بلايك مشاركه باش يوصل لكم ان شاء الله الجديد ان شاء الله بحولنا وقوته، باش تعرفوا ان الباتي راه كيعاون وكيساعد بالنسبه للكبد، بالنسبه للامراض، بالنسبه للخرق ومعركه. نتوما عارفين انسان كاع مزيان ليه، شي حاجه طبيعيه مزيانه. دوز بحال هادي مع شويه يتيم كانوا كيوكلوهم الباطي. هذا هو الاب تاعهم. باطي